السلام عليكم سي عز الدين. عليكم السلام ورحمة الله السي يوسف. نعم اخويا. تحية للمتتبعين ديالنا لا داخل ارض الوطن لا خارج ارض الوطن. خويا حنا فتنا هذيك المرحله، شكرا على الثقة ديال ال client فينا. فتنا هذيك المرحلة ديال قلب الثوب واش première واش مطبوع على الزبده. لا داعي للتوضيح وصافي. صافي، حيت شرحنا بزاف وعاودنا شرحنا وعاودنا صافي. شرحنا. الامور واضحه. الله ما يجعل كاين لاش البركة. تبقى حنا عاوتاني. الحمد لله client كيشوف الثوب مثلا داير 130 150 وكيتقدم عندك 220 درهم. وصلنا واحد المرحلة مع client صافي اللي اخوه عائله. الانسان باين. ما نزيدش على ماشي ال client وعيدي حاجة qualité اصلا مزيانة. client ما غيتقداش من عندك تيرتاح لك. صافي اخويا. اما التوب راه عطا الله، السوق راه قداش وكازا كاملة تواب. وفاس وفي اي domaine راه في اي domaine. فهمت. راه ماشي في هذا ال domaine. الله يدير شي تاويل ديال الخير. اي والله. كنديروا النفس على الدراري صحابنا اللي جايبين سلعه زوينه. ما نهضروش في هذه المواضيع. الحمد لله حنا خدامين، عندنا client ديالنا كيتيقوا فينا الحمد لله. بالنسبة للسيدة هذه اخويا يوسف راه تكون شافت، راه شافت قبل ما تواصل معايا، راه شافت في تيك توك وفي اليوتيوب وفي انستغرام. ضروري غتكون شافت بزاف ديال التواب وبزاف ديال الناس. راه الخياطة finition، ها الخديديه ديالها. لا بالنسبة للعماره، بالنسبة للتوب، بالنسبة لكل شيء première. شوف. تاق فينا راه مرحبا. المصداقية كاينه والحمد لله، كاين الجوده، كاين ال qualité. ما بغا وكل واحد. بالنسبة للوينات اللي بقاو في هاد الزواقه؟ بالنسبة اخويا اللوينات ديالو فيه ال beige taupe، فيه هاد ال bleu jean، فيه ال blanc cassé، وفيه هاد اللون هذا. هاد ال émeraude حتى هو زوين هاد اللوين. كيجي واعر. راه هادو راه مخيطينهم، لا في ال blanc cassé مخيطو مليوح، لا في ال beige taupe، لا في هذا. تحية للمتتبعين ديالنا فين ما كانوا، لا داخل ارض الوطن لا خارج ارض الوطن. السلام عليكم.